عسلامة ومرحبا بكل من يتابع فينا من داخل تونس ومن خارجها. مرحبا بكم في هذا البث المباشر الجديد وفي هذه النقطة التنويرية. الحقيقة الملف هذا نتاع التسفير الناس الكل تحكي فيه اليوم، والناس الكل تحكي على إيقافات بالجملة، والناس الكل تحكي على مآلات شبكات التسفير. الملف هذا حبيت نذكر بعض النفوس المريضة اللي اليوم تصطاد في الماء العكر. نحب نقول لكم الملف هذا وقت الناس الكل ساكتة فما يمكن 4 أو 5 أشخاص في تونس تكلموا عليه وعلاوا اصواتهم في المنابر الاعلاميه سواء الاذاعيه او التلفزيونيه، وندوا ونبهوا وحذروا الحكومات المتعاقبه وفضحوا شبكات التسفير ومن يدعمها ومن يقف وراءها. المحاضره اللي باش نقدمها هذه هي محاضره قدمتها في الواقع منذ 4 سنوات خلال ندوه او يومين فيهم ورشات قام بهم المركز الدولي للدراسات الاستراتيجيه الامنيه والعسكريه، وكنت حاضر فيها كمحاضر لشبكات التسفير وحكيت عليها تقريبا اون ديتاي، معناها الكلام اللي لا يجرأ العديد ان يبوح به او ان يعلي صوته ويقول الكلام هذايا. قلناه في وقته وقلناه في الاجال من 2012 ومن اواخر 2011، ونحن نحذروا من تسفير شبابنا الى بؤر التوتر، ونحن نحذروا من خطر الاخوان اللي هم قاموا بتدبير هذه الشبكات وقاموا بالتسفير لوجستيا وهيئوا الارضيه من قبل، حتى ما نحكيوا على التحضير اللوجستي والمادي والدعم الامني الى اخره. هذا يقول يعني هيئوا الارضيه من 2011. اليوم باش نحاول نبسط، ونحب قبل ما نبدا المحاضره هذه نحب نذكر الناس راهو ما تنساوش غلاء المعيشه وغلاء الاسعار، اقراص التبنيج والتخدير لا تزال متواصله، ملف شبكات التسفير والقضايا التي قدمت ضد من يقف وراء التسفير شبابنا الى بؤر التوتر، قضايا بالعشرات في المحاكم مرهونه. يعني اليوم معناها بقدرتي قادر تحركت هذه الملفات مع الظرف الاجتماعي العسيف الذي تعيشه البلاد التونسيه والذي يعيشه الشعب التونسي، خاصه مع هذه العوده المدرسيه اللي توافى مشتاقين قوت يومهم معناتها قوتهم اليومي، حتى باش يشريوا معناها قوم ب 10,000 وبرايه ب 8,000 وكراسه ب 18,000 وب 19 دينار. دونك نستناو ما نسرعوش كما قلت البارح، نستناو نشوفوا مآلات هذه الايقافات، نستناو نشوفوا مآلات البحث، وادعو الدوله التونسيه في كل هياكلها الرسميه انها تصارح الشعب التونسي وتقول له وين وصلت الابحاث في ما يخص الملف هذا، لانه سمعنا في الاسبوع الفارط كونه الجوادي والعفاس في حاله سراح، ومع انه العفاس هبطنا لكم احنا فيديو نتاعو في خطبه من منابر الجمعه في صفاقس يدعو عنوه للتسفير صوتا وصوره. اذا ما نفرحوش برشا بايقاف فريخه تنشوفوا غدوه يخرج ولا ما يخرجش، ما نفرحوش برشا بايقاف اللوز تنشوفوا غدوه يخرج ولا ما يخرجش، نستناو ومن بعد نحكموا ويت اند سي. دونك نمشيو مباشره ونقدموا الملف اللي حضرناه شبكات التسفير، البلدان والجهات الداعمه لهذه الشبكات. نبداو الساعه بالارضيه، لازم نحكيو من المستفيد مما يحدث في سوريا، شكون المستفاد الاول بالشيء اللي قاعد يصير في سوريا من 2011. بالطبيعه كيف نقولوا الحرب على سوريا ونقولوا امريكا بالدرجه الاولى، اللي هي سمعت معناها داعش نعرفوه اللي هو صنيعه امريكيه، واللي هي دعمت الاخوان المسلمين في المنطقه العربيه ككل. وهذا يظهر لي مش مخبي، كتبته هيلاري كلينتون وكتبته كتيبه اللي في كتابها هذه صنيعه الربيع العربي، وشفناه على التسريبات نتاع كتابات هيلاري كلينتون واللي زمايل المسربين نتاعها في 2016 و 2017. دونك دول الخليج بدرجه ثانيه قطر والسعوديه اللي هم يعتبروا انذاك ادوات امريكا في المنطقه، واللي هم نعتهم بشار الاسد في موقف الناس كل شاهدته بانصاف الرجال. دونك قاعدوا شادين على بشار الاسد، هو اللي جولين نتاعهم الناس الكل، وبالطبيعه تركيا، ومش نحكيو على دول تركيا بالتفصيل، تركيا لما بعد دعمت وخطت ونفذت وعملت كل شيء. دونك نمشيو الاخوان المسلمون بالطبيعه من حكموا تونس في الفتره هذيك، وهما المستفيد والداعم تقريبا لمخطط سقوط الجيش العربي السوري، ويتفاوضوا حتى مع الشيطان وما يتفاوضوش مع بشار الاسد وما يتفاوضوش مع الشيعه، هذا معروف عن الاخوان. وهما اللي حكموا تقريبا 3/4 العالم العربي في البريود هذيك، دونك موريتانيا من شيره، المغرب من شيره، تونس من شيره، ليبيا من شيره، ودول الخليج بالطبيعه الامارات نتاع الخليج وخاصه قطر. دونك هما المستفيدين الاولانيين بالشيء هذا. الدولة اللي بقيت خارج السيطرة نتاع الناس هذوما كلهم ولا أفشلت المخطط الكل نتاع ربيع الخراب والدمار شكوني؟ هي بالتأكيد سوريا. دونك سوريا كيفاش نعملوا باش نطيحوها؟ 2 نحكيو على الدول الأجنبية المساهمة في تسيير الشباب التونسي إلى سوريا وكيفاش. دونك نبداو قطر بالطبيعة دعمت ماديا عبر تمويل الجمعيات الخيرية التونسية وضخ أموال طائلة لفائدتها.
تلك الجمعيات اللي هي تابعه لحليف قطر اللي هو الحزب اللي كان يمثل حركه الاخوان المسلمين في تونس اللي هو حزب حركه النهضه. هذا مقال من افريكا نيوز. المقالات اللي عديتهم لكم من كلهم اليوم مش نعطيهم، هم مقالات رسميه من جرائد الكترونيه رسميه وفيهم حتى الجرائد الورقيه، الا للاسف الشديد عدوا الى بيرسيو وقت لهبطوا. دونك هذا ارتيكل بعنوان قطر تمول الارهاب في تونس تحت غطاء الجمعيات الخيريه، هذا نعرفوه الناس الكل. وداير الدوله التونسيه في وقت لاحق ادانته وحاكمت اكثر من 100 جمعيه ولا 150 جمعيه، تتفكروا وقتها اللي صار هذاك الكل. كيف جمعيات خيريه، هو جريده العرب هذه بالطبيعه الناس الكل تعرفها، جمعيات خيريه في تونس تستثمر المال القطري لتمويل انشطه ارهابيه. يعني كانت الكلام كان موجود والناس تكلم، فما شرفاء وطنيين تكلموا واطلقوا صيحات فزع كبرى للدوله التونسيه، الا انه ما كانش فما حتى رد من الدوله التونسيه. حتى وقت الباجي قايد سرسي الله يرحمه ما كانش فما حتى رد، لانه كان فما توافق محموم بين الباجي قايد سرسي والاخوان، وما يساعدهمش بالطبيعه الاخوان يفتح الملف نتاع التسفير، فعملوا ما بوسعهم باش يغلقوا الملف هذايا. هذه مقال اخر كيف على جريده البيان. تونس تفتح ملفات 156 جمعيه تدعم الارهاب. وين المآلات نتاعهم هذوما؟ وين وصلت الملفات هذيا؟ ما نعرفوش، ما فماش مصالحه على الشعب التونسي. هذايا مقال كيف يحكي على الجزيره تدعم الارهاب وتعتنق فكره التحريض على القتل. الجزيره تدعم الارهاب باستطلاعات راي مضلله. خطاب من الكونغرس للنائب العام الامريكي، الجزيره القطريه تدعم الارهاب. بالعاده ركزت على 3 نقاط هذوما باش ناكد دور الاعلام القطري في تسفير شبابنا الى بؤر التوتر وفي ترعرع الارهاب وتفريخ الارهاب في المنطقه وفي تونس بالتحديد. ونتفكروا الدور اللي لعبته قناه الجزيره والاعلام القطري الحقير للاسف الشديد الا انطلاع على العديد من التونسيين وقت كانت الجزيره تعمل في تقارير وتعمل في دوكيومنتير وتمشي وعدته لكم واطلقت صيحه فزاعه من منبر اذاعه المنستير انذاك. وقت الجزيره وفيصل القاسم بالتحديد ذلك النذل الذي لا يعرف له اصل في الواقع، وقتها عدلنا دوكيومنتير ومشي بعث اكيب من الجزيره صورت معاقل داعش في سوريا وتفرجت عليها والحقيقه مش مصدق. معناها الجزيره تشكر وتمجد في داعش وتقول قوات داعش استقبلونا بحفاوه وقوات داعش دخلونا ورونا وفطرونا واكلونا وعشاونا. ما اكثرش من هذا دليل دامغ وحجه دامغه على الامبليكاسيون، يعني ذلوع قطر والاعلام القطري في دعم الارهاب في المنطقه. وكيف فما سونداج عملوا فيصل القاسم مره في قناه الجزيره وهبطته لكم بالفيديو من قناه الجزيره موثق، يقول فيه كونه 85 او 83% من الامه العربيه تدعم تنظيم الدوله الاسلاميه. والجزيره وقتها ما كانتش تقول كلمه داعش بتاتا، التسميه نتاعها كانت هي الدوله الاسلاميه، تنظيم الدوله الاسلاميه باش تنحي الصفه والصبغه الارهابيه من تنظيم داعش. والتسميات نتاع الجزيره انذاك كانت خطيره وخطيره جدا. يعني ما تقولش جيش تقول كتائب القذافي، ما تقولش الجيش المصري، تقول قوات الانقلاب، ما تقولش الجيش السوري، ما تقولش الجيش اليمني، تقول الجيش المالكي. معناها ولتحريض المواطن والشباب المسلم بصفه عامه على انه يخرج يجاهد في سوريا، وانه يعتبر اللي قاعد يصير في سوريا من طرف الجيش السوري وقاعد يحمي في بلاد هذاك ارهاب وهذاك طبعا ديكتاتوريه وهذاك ضد الدين وضد الاسلام وهذاك كفر الى اخره. هنايا داعي يفتل او يفتل التونسيين. هذا ارتيكل كيف بدا سكاي نيوز ارابيا وقتها والناس الكل شافته ولا من مجيب. هذا عن طريق الطبيعه عن طريق المشايخ الحديث اللي غزاو تونس في فتره من الفترات عام 2011 وكانت تلقى محاضرات في مساجدنا التونسيه، تونس الزيتونيه، تونس الاسلام المعتدل، تونس الحديثه، كانت تلقى محاضرات من المشايخ الارهابيين استخدموا الدوله التونسيه والضغط على الدوله التونسيه وفي انهم يامنوا المحاضره نتاعهم في المساجد، انهم يدانوا الشباب التونسي خاصه في اوقات 15 عام لا تسهل دمجهم او تسهل دمجهم. هذا مقال اخر كيف تونس مهاجرون في الخليج من وراء ستار النهضه والروابط مع الجزائر تغاءلت. هذوما كلهم راهي مقالات نزلت نعديكم فيهم من 2012 معناها لليوم، الا انه كما قلت ما فما حتى تركيا كيفاش كانت تعمل. تركيا كانت دخول التونسيين
الى التراب التركي وتحولهم الى حدود سوريا بالطبيعه. وهنا نتفكروا ونذكر به العالي مونسيونيتو تصريح اوباما اللي اشار باصبع الاتهام مباشره الى السلطات التركيه وقال انها توافقت في ادخال الارهابيين من كل اصقاع الارض الى سوريا اي كومبري تونس. تصريح كيف السيد طيب بكوش وقت كان يشغل منصب وزير الخارجيه التونسي والذي ادان تركيا بشكل مباشر في تسهيل وصول الارهابيين الى سوريا وقت قامت عليه القيامه طيب بكوش. نتفكروا شنو اللي صار انذاك والحرب في نداء تونس وبعض القيادات اللي هي تغشت من تصريح طيب بكوش الى اخره. وهنا نحب ساعة قبل كل شيء نحكي على اللوجستية، معناتها لوجستيا كيفاش تم تسفيرهم وادخالهم الى سوريا. نحب نعطي هنا مقاربة بسيطة. راهو بالنسبة للشباب التونسي اللي خرج في العمر نتاع 15 و13 و17 و18 و19 راهو هو بيدو ما يعرفش مطار قرطاج وين. دونك باش نحاول نبسطها لعامة الناس باش تفهموا الملف هذايا وما تنطلعش عليكم الحيل وما تنطلعش عليكم الاكاذيب نتاع الخونجيه اللي يقول لك هاكا القضاء بررنا واحنا عندنا ايمان باستقلال القضاء الى اخره. هاتوا نشوفوا في يوم من الايام يتحاسبوا ولا ما يتحاسبوش لانه ملفاتهم ثابته وموجوده ديما نقولها هذه. راهو الشيخ باش يخرج من المستير ولا من تطاوين ولا ما نعرفش منين مش باش يخرج ياخذ تاكسي يلقى روحه في جبل القتال. راه شيء منظم. راهو الباسبورات اتعملت وهذه على لسان نقابيين امنيين رافعين مستوى انذاك خرجوا تصريحاتهم موجوده موثقه عطاو يعني قالوا كونه فما امبليكاسيون. نعطيكم مقالات توا بالحجه معناها فما امبليكاسيون نتاع بعض الامنيين اللي هما عملوا باسبورات او ضربوا باسبورات للارهابيين باش خرجوا. الارهابي كان يخرج باسبور مضروب ومعاه 3 ملايين ونص مصروف. هذا قالوا نقابيين امنيين نعطيكم الدليل. اللي باش يخرج من بلاده فما شكون باش يوصل من مطار قرطاج من مطار قرطاج باش يركب او من مطار سفاكس عبر سفاكس ايرلاينز اللي هو اليوم كاين يبحث في البارح واليوم في العوينه وان شاء الله البحث يوصل لنتيجه. دونك يخرج يلقى روحه في تركيا في مطار انقره فور اكزومبل. ماهوش باش من مطار انقره باش يلقى روحه في جبهه قتال. فما شكون باش يستقبلوا من تركيا معناه جروب منظم شيء منظم. فما شكون باش يستقبلوا من المطار نتاع تركيا اللي باش يهبط فيه وباش يهزوا للحدود السوريه وباش يوصلوا معزز مكرم الى جبهه قتال في سوريا. وبالتالي شنو يمشيو يعملوا؟ يمشيو يقتلوا في اخواننا السوريين، يمشيو يقتلوا في الجيش العربي السوري الابي اللي قعد يحارب باليوم ورفع الرايه السوريه ورفع رايه العرب شامخا باسقاط المخطط الكبير هذايا اللي صار. وكل من راهن على سقوط سوريا سقط هو وما سقطش سوريا. ترتور سقط هو في وقت ما وما سقطش سوريا رغم عمل اصدقاء سوريا وهنا جايينه وهو اللي عمل الامبليكاسيون تاع ليتا تونيزيان في الحرب على سوريا واحنا متبرئين منه والشعب التونسي متبرئ منه. هذا قلناه في وقته. دونك اوباما راهن على سقوط سوريا خرج، المرزوقي راهن على سقوط سوريا خرج، مرسي راهن على سقوط سوريا وشفتوا شنو المآل نتاعو وشفتوا شنو مصيره. كل من راهن على سقوط بشار الاسد وسقوط الجيش العربي السوري سقط هو وكانت نهايته ذليله. المرزوقي فارق في الخارج ما ينجمش يرجع لبلاده وعديد القضايا والتهم تلاحقه الى اليوم وتلاحقه لعنه السوريين اخواننا السوريين ولعنه التوانسه الشرفاء ولعنه الشعب التونسي الى اخره. نعطيكم بعض المقالات مثلا هذه في الصباح يظل مش اي جريده. مفتي سوريا يقول تركيا قتلت ارهابيين تونسيين حاولوا الفرار لمنعهم من الاسداع بالحقيقه واخرون تم نقلهم الى غرب افريقيا. تركيا شنو تعمل؟ باش نفسر لكم. بعد ما يمشيو يقتلوا غازي كان رجعوا معناتها فدوا من المهمه نتاعهم او كملوا المهمه نتاعهم ورجعوا. تركيا بالطبيعه ما يساعدهاش تخلي الارهابيين غادي يمتهنوا في التقتيل ويمتهنوا في الارهاب باش يرجعوا لتركيا لبلادهم والاراضيهم. باش يعملوا يا اما باش يقتلوهم باش تموت معاهم الحقيقه وباش ما يستعرفوش كون تركيا هي اللي سفرتهم وهزتهم الغادي، يا اما باش ترجعهم للبلدان نتاعهم الاصل الام اللي هما خرجوا منها. وبالتالي باش تسيب لنا ارهابيين يرجعوا في الشوارع ويرجعوا بين المجتمع التونسي بين افراد المجتمع التونسي ويعملوا ما بداهم في تونس. وهذا هو اللي صار فعلا. تركيا شنو عملت؟ اعطت شهادات جامعيه وانا جايين مدلسه للناس اللي كانوا يقتلوا في سوريا كومسي كانوا يقراوا في جامعات خاصه في تركيا بالفلوس ورجعوا توا لبلادهم باش يخدموا. شنو باش يعملوا؟ رجعوا تعرفوا شنو باش يعملوا شنو كانوا يعملوا غازي. من شبع على القتل شاب عليه ما ينجموش يتبدلوا الناس هذوما. هذا مقال اخر مسؤول تونسي اللي هو طيب البكوش. تركيا تفهمت تصريحات البكوش. دونك بعد التصريحات اللي قلت لكم عليها الادان فيها طيب البكوش الدور التركي في تسفير شبابنا وايصالهم الى بؤر التوتر. هناك كيف اعتراف هذا حسب هذه راهو جريده تركيه راهي تركي بوست معناها دوت نت. كيف مقال اخر هبط على حقائق اونلاين في تونس بالفيديو ارهابي تونسي يكشف عن طريقه التحاقه بداعش عبر تركيا ويتحدث عن اسرار التنظيم الفظيعه. وشفتوا في الشروق الجزائري وشفتوا الفضائح هذيك كلها من جمله.
مفتي دمشق يقول تركيا تمنع الدواعش التونسيين من مغادرة سوريا، تحب تخليهم غادي يكملوا المهام نتاعهم باش يكملوا يقتلوا ويذبحوا. وثائق جديدة عن علاقة تركيا مع داعش، وهذه هبطت على سكاي نيوز عربية. باهي، 3 التآمر داخل تونس، من وراء التسفير محليا، هيك نفرقوها الرومانة. الدور الأول اللي لعبوه هما أئمة المساجد، اللي هما وفروا الأرضية المناسبة والملائمة لدمغجة الشباب التونسي وإقناعهم بأن بشار الأسد هو مجرم وهو عدو الله، وبالتالي القتال في سوريا يعتبر جهاد في سبيل الله. هذا الدور الأول اقتنعوا به أئمة المساجد. أئمة المساجد تحت شكون كانوا يخدموا؟ تحت وزارة الشؤون الدينية. الدولة التونسية، نقول وزارة الشؤون الدينية يعني الدولة التونسية، يعني الدولة ضالعة في تسخير شبابنا إلى بؤر التوتر وفي الإرهاب. توحيد خطب الجمعة وشحن التونسيين، تفكر وقت خطب الجمعة في وقت ما كانت موحدة، كان فما حتى إمام وقت قبل الحج يقول راهو الضرورات تبيح المحظورات، نمشيو نحرروا سوريا ومن بعد نحجوا، تعتبر حج، هذه خرجت في وقت ما. بعد اجتماع خاصة نتاع القمة نتاع الإخوان المسلمين في قطر اللي كانت تونس ممثلة فيه واللي حضر فيه الغنوشي على حركة الإخوان المسلمين اللي يقول لك ماناش إخوان في قطر في أواخر 2012، كانت حاضرة في تونس وخذوا التعليمات بتوحيد خطب الجمعة وبتهيئة الأرضية لتسفير شبابنا إلى بؤر التوتر وإلى سوريا بالتحديد، وتوفير كل ما هو ضروري للتسفير بالطبيعة. أنا قلت لكم اللوجستيك، جوازات سفر ومال إلى آخره. نحب نذكر كيف حادثة أخرى في 2011 كانت تنصب الخيام الدعوية لحزب التحرير ولحزب أنصار الشريعة ولحزب الإخوان على بعد أمتار من وزارة الداخلية في انتهاك واضح وصارخ لهيبة الدولة ولسيادة الدولة التونسية ولسيادة المؤسسة الأمنية وهيبتها. الناس هذوما اللي عندهم علم داعش والعلم الأسود ويرفعوه فرحانين به، هذوما راهم كانوا ناصبين خيام على بعد أمتار من وزارة الداخلية، مقابلين وزارة الداخلية. يعني ايش معناها؟ إذا كان ما فماش أمن يتحرك والامن ما تحركش وما منعش الشيء هذاك، شنو معناها؟ معناها التعليمات لعوائل الداخليه كانت صارمه وكانت واضحه بعدم المساس او عدم المس بالناس هذوما اللي هم ناصبين خيام غادي واللي هم يندمجوا في الشباب وفي التوانسه. هذا مقال اخر على جريده الجمهوريه، خطير معطيات مدويه حول جوازات سفر الارهابيين، القيادات الامنيه المورطه وطريقه التسفير. هل فتح تحقيق في هذا الصدد؟ بعد ما خرج المقال هذا وورد قيادات امنيه، هل تفتح تحقيق جدي فيه؟ هل نعرفوا شكون هما القيادات الامنيه اللي تورطوا؟ هل نعرفوا شكون هما المسؤولين الكبار في الدوله اللي تورطوا؟ الله اعلم. كيف هو tunisiefocus.com عصام الدردوري يكشف عن تورط امن علي العرايب وقضاء نور الدين البحيري في تسفير الارهابيين الى سوريا. شنو اللي صار بعده؟ فماشي تحقيق وقع مع النقابي الامني النزيه اللي نعرفوه كلنا عصام الدردوري اللي هو ما خرجش عن فراغ وما تكلمش عن فراغ. تونسي تيليغراف تهبط ارهاب تطالب تحقيق هذه منظمه اس او اس ارهاب تطالب بفتح تحقيق فيما يخص سيفاكس ايرلاينز والخطوط نتاع محمد فليخه. عدل المنفذ يطالب بالكشف عن هويات المسافرين الى تركيا عن طريق سيفاكس. دونك هذيك كيف هبطت في كابيتاليست راهو مش في اي جريده. دونك هذوما كلهم خرجناهم من قبل، خرجناهم راهو من 2016 و15 و14 و13 لكن لا من مجيب. وهنا يعني نذكر توا حبيب اللوز هاي بالزهر لقيت لكم الارتيكل في المحاضره اللي قدمتها قبل، تسفير الشباب لبؤر الارهاب دعوه للتحقيق مع حبيب اللوز. دونك ما تفرحوش برشا راهو دعوه قبل التحقيق وهو كتسيد تو اليوم عاودوا دعوه، الله اعلم ان شاء الله تكون جديه تحقيقات في ملف التسفير. فيديو عصام الدردوري يكشف خفايا ملف التسفير الى بؤر التوتر ويؤكد تعرضه للتهديد من قبل بعض نواب النهضه، وهذا يختير برشا. وهنا الامبليكاسيون تاع الاخوانجيه. كيف مقال اخر يقول الارهابيون التونسيون العائدون من سوريا قنبله موقوته، وهم فعلا قنبله موقوته ورجعوهم من تونس، رجعوا منهم برشا تونس. وتنقل لكم تصريحات نتاع قاده الاخوان اللي سهلت رجوعهم الى تونس، لكن بالعوده الى ملف لحبيب لوز. اليوم نسمع في راديو ديوان FM تقريبا ولا اي FM ما نعرفش، حسيلو شو اسمه المقدم نتاع البرنامج معز بن غربيه اللي رجع علينا هل من جديد، استضاف خول حبيب اللوز اليوم كنت نسمع فيه. وخول حبيب اللوز يقول شبيه راهو ما كانش يقصد وراهو صحيح قال كان جيت صغير نمشي لسوريا. كي سالوه قالوا ولادك يمشيوا لسوريا ولا؟ قال لا، اما ولاد التوانسه يمشيوا لسوريا نورمال ما يسالش، ولادك انت لا، اما ولاد التوانسه يمشيوا لسوريا. ووقت اللي قال شكري العيد نفرت له مسار خوه اش قال الصباح تسمع فيه في الاذاعه في الراديو، قال راهو يقصد نفرت له اسراره مش مساره. معناها هنا باش تعرفوا اللعب بالالفاظ وبالكلام. دونك احنا ماناش شامتين في حتى حدا توقف، اما العمل يتحاسب.
هذوما راهي امهات ثكالى وعائلات تيتمت وتشردت، وهذوما ناس قاعده محروقه وقلوبها محروقه على اولادها، الا من الميدسين خرج يقتل في سوريا، ولا انجينيور خرج يقتل في سوريا، ولا في الباق باق مشاها ونساها ومشى يقتل في سوريا. هذوما شكون يتحمل مسؤوليتهم؟ باهي تو شكون وراء عوده الارهابيين من سوريا الى بلدانهم وكيفاش؟ تركيا بالطبيعه اللي قلت لكم من بكري منحتهم شهادات جامعيه مزوره باش تسهل دخولهم الى تونس، باش في الحدود التونسيه ما يقولوش هذوما كانوا يقتلوا، هاهم دبلوم من تركيا دبلومي كانوا يقراوا مهندسين وصيادله الى اخره بعد ما كانوا يقتلوا غادي. حركه الاخوان المسلمين فرع تونس بالتاكيد من خلال تهيئه الارضيه الملائمه والقيادات الخطابات نتاع قياداتهم اللي كانت واضحه وكانت مشفره، وقت لا يخرج الغنوشي يقول راهو داعش ماهوش ارهاب وداعش راهو صوره عن الاسلام الغادر، معناها جوست غادر شويه وبرا ثم بعد رضيوه يرجع لارد داعش اللي يقتلوا. هذوما راهي تصريحات المفروض راهم في الحبس الناس هذوما، معناها اذا كان في دوله تحترم روحها راهي الناس هذيا من دون ما صرفوا بالكلام هذا في الحبس. وكيف وقت قال الحمد الناتن وقت اللي يسال فيه المذيع او المذيعه تقول له انت شنو مصيرهم هذوما كيفاش يرجعوا لتونس وهم ارهابيين، شو يقول لها؟ يقول لها الحمد الناتن المالي اولى به ونسامحوهم ونراقبوهم. لا الحمد الناتن احنا في الرقابه الصحيه الحرقان نحرقوه اولى به ولا نحطوه في الزبله اولى به. هذا فقط تعقيبا على تصريح الغنوشي. دونك اعلى هرم في الدوله التونسيه كيف اللي هو باجي قايد سرسي مالوريزمون الله يرحمه وينعمه، نسمع فيه في تصريح في قناه فرنسويه وحتى في القناه الوطنيه عن ذاته، قال لنا ضعهم في السجون لان السجون لن تسعهم. وقتها عملت نداء من اذاعه المنستير وصارت مشكله كبيره وخرجت من اذاعه المنستير وتوجهت بخطاب للسيد رئيس الجمهوريه، قلت له سيد رئيس الجمهوريه لا شيء حاجه يعملها في عشيه هكا صار كارتاج كبير، كان السجون ما تفهمش دورهم ليك صار كارتاج الناس هذوما راجعين من سوريا، احنا ما حاجتناش بهم والسجون ما حاجتناش بهم. دونك هما بعض الاقوال اللي زارتيكل اللي هبطوا للعوده الى تونس بسلام، مؤسسات تعليميه تركيه خاصه تمكن عائدين من سوريا من شهادات جامعيه. هذا تصحيحا للكلام اللي كنت نقول فيه. موزايك كيف في القيروان الغنوشي في اشاره لعوده الارهابيين الحم اذا بار عليه بالمالي، هاي موزايك معناها تصريح ما جبتوش من عندي، وتصريح سمعته بوذني في سبرة FM بالتحديد وقت استدعوه في سبرة FM. الغنوشي يصدم تونس داعش صوره من الاسلام الغاضب ولا يمكن تكفيره، هذه في قناه المصري اليوم وفي جريده المصري اليوم، معناتها الحكايه خارجه حتى على شيل انترناسيونال مش حتى في تونس فركه. هذا تصريح للباجي قايد سرسي في مجلة اليوم السابع وجريدة اليوم السابع المعروفة في 2018. العائدون من داعش يثيرون الفتن في تونس. السرسي يرحب بعودة المقاتلين التونسيين من سوريا والعراق ويؤكد أن لن نسجنهم جميعا، وصحيفة تقول موقفه ثمن المساعدات الدولية إلى آخره. هذا هو تقريبا الحيثيات نتاع ملف التسفير، واللي يلزم يتفهم فما حقائق يعرفوها قيادات أمنية. ونحب هنا دعوة راهو فما حضرنا في اللي دو جورني هذوما انترناسيونال نتاع المركز الدولي للدراسات الاستراتيجيه الامنيه والعسكريه، وفي اخر اللي دو جورني هذوما جانا نقابي امني رفيع المستوى اسمه سي محمد صغير الهباري وقدم لنا بعض المعطيات الخطيره والخطيره جدا، ومن هذا المنبر ادعو الدوله التونسيه انها تتحصل على المعطيات هذيك لانه بموجبها ينجم يتحل على مصراعيه ملف التسفير وتورط فيه القاده اللي هم ضالعين في تسفير شبابنا الى بؤر التوتر. تحيه لي سي محمد صغير الهباري على الشجاعه والجرأه اللي قدم لنا من خلالها فيديو سكايب، معناها الغنوشي يحكي فيه مع ارهابي في الرقه السوريه يحكيوا على العوده على توصيلهم وايصالهم لتونس. اكيد معناها الدوله على علم بالشيء هذايا وعلى علم بالفيديو نتاع الانفاق اللي عدونا وراهونا مشكور زاد كيف يعطيه الصحه نور توانسه ونورنا في الندوه هذيك على كيفاش باش يرجعوا الارهابيين من الصحراء التونسيه ومن ليبيا الى اخره. عدى عديد المعطيات الدقيقه الا بالحق معناها ندعو الدوله التونسيه انها تاخذ المعطيات اللي عند سي محمد صغير الهباري باش تفيدها برشا في التحقيق في شبكات التسفير وفي غلق ملف شبكات التسفير بشكل نهائي. يعطيكم الصحة، شكرا على حسن المتابعة، إن شاء الله ما نكونش طولت عليكم برشا اليوم. هذه نبذة عن ملف تسفير شبابنا بؤر التوتر، كنا ننزل لكم من بعد على الباج بتواريخهم الحلقات الإذاعية والتلفزية اللي نظمتهم على ملف تسفير شبابنا إلى بؤر التوتر، وكانوا حاضرين فيهم أمنيين رفيعي المستوى، كانوا حاضرين فيهم ديستراتيج، كانوا حاضرين فيهم سياسيين رفيعي المستوى، كانوا حاضرين فيهم مفكرين، كانوا حاضرين فيهم كاتبين، تنوريكم كتاب، تنوريكم من بعد نهبط لكم الليان تاع الحلقات هذه تابعوها مثال بتواريخ. احنا ديما نقولوا التاريخ يوثق والتاريخ يسجل، والنضال طبعا مستمر الى ان نخلص تونس من براثن الاخطبوط الاخواني الخطير الأخزانة. ومن هذا المنبر كيف في النهايه ادعو الدوله التونسيه انها تحب تجفف منابع الارهاب
سكر جمعيه القرضاوي الى التو محميه من طرف الدوله التونسيه، والى التو الدوله التونسيه عاجزه وتنحينا هيك الحرف اليجوره اللي يقول لنا كون الغنوشي ان تشابل. علاش الغنوشي ان تشابل بعد التصريحات هذه الكل وبعد الجيش والامن مش مضمونين؟ فسروا لنا علاش الغنوشي ما يتمش التحقيق معاه بشكل جدي وما يتمش ايقافه بشكل جدي. هذا شنو طالبين احنا فقط في اطار الشفافيه، وهنا في اطار المتابعه بالطبيعه، ما نستبقوش الاحداث، ما نقولوش مسرحيه وما نقولوش ماهيش مسرحيه، هنا نشوفوا مآلات الابحاث، هنا نشوفوا وين باش ترسي، هنا باش نشوفوا الاحكام من بعد على الناس هذيا. راهو الناس راهي لعبت بشرف تونس، راهو الى جانب الشباب اللي خرج راهم لعبوا بشرف بلاد تونس اللي هزوهم يعملوا في جهاد النكاح في سوريا. التوانسه قالت فما توانسه عندهم 20 صغير و25 صغير من الارهابيين ومن الامراء نتاع الارهاب نتاع داعش غادي، ما يعرفوش شكون بوهم شكون امهم، يتداولوا عليهم بالارهابي، قال لك للترفيه هذاك معناها حلال محلل عندهم في داعش. هذوما راهو المورطين فيهم. المرزوقي اللي عمل اصدقاء سوريا ورط الدوله التونسيه والشعب التونسي وعملنا مشاكل دبلوماسيه مع سوريا الشقيقه، كيف هذا يلزم بطاقه جلد دوليه، ما تصعبش راهي على الدوله التونسيه وعلى النظام الاممي. اذا كان فما بالحق قضيه واراده سياسيه تتحرك بالحق هاتوا يجيبوه المرزوقي من بلاصتو ويحاكموه محاكمه عادله وعلنيه امام الشعب التونسي على الجرائم اللي اقترفها، الجرائم الدبلوماسيه اللي اقترفها والجرائم السياسيه اللي اقترفها في حق الشعب التونسي. كيف التصريحات نتاعهم اللي تخرج تقول لك النايبه هذيك تقول لك داعش ما فماش داعش وراهي داعش فزاعه وراهو داعش اسلام النظام البائد، هذا تبييض للارهاب. الا شافهم يقتلوا يترانوا على رفع السلاح على المدنيين وباش يخرجوا يدفعوه في سوريا، قال لك يذوبوا في الكوليسترول في الجبال وقتها هما يتدربوا على رفع السلاح علينا وعلى البوليسيه وعلى الجيش وعلى الناس كوليكات، هذوما كيف يلزمهم يتوقفوا. راهو اللي خرجوا قال لك عندكم 5000 بوليس عندنا 200 انتحاري، وينو هذا؟ هاكا مازال يقود في المسيرات ويعمل في اللوبيين. فما محاربه للارهاب بالحق في تونس، فما محاربه ومازال بكر القرضاوي ينشط، فما محاربه ومازال الجمعيات الخيريه المشبوهه تتلقى في الاموال الطايله من قطر ومن غير قطر، فما محاكمه فعليه للاخوان، فما محاسبه للارهاب، فما تتبع للملفات الارهابيه. هنا نتبعوا باش نشوفوا